مايو جميل بكم كده، دي كلها كده. ده مقاس كبير اكس لارج. السلام عليكم. ده من اول مقاس بصراحه. طبعا كل المايوهات بقى، طبعا الصيف دخل وجمال الصيف والمايوهات بقى وجمالها، كل بيبي او كنت حتى لغايه 10 سنين، ميديم لارج اكس لارج، لغايه كل زي ما انت عاوز. عندنا رجالي، عندنا حريمي، عندنا بيبي، عندنا اطفال. اول حاجه ابدا لك حاجه زي كده، مايو جميل بكم كده، يجي كده من تحت، مقفول من تحت. طبعا في كل المقاسات، بيلبس من اول سنه لغايه مقاس 5 سنين 6 سنين، تمام. في زي كده حاجه بكم كمان بالوان من سنتين، من مقاس 2 لمقاس 8، بيلبس من سنه ونص لغايه مقاس 5 سنين 6 سنين. عندك حاجه صبياني زي كده، قطعتين الشورت بتاعه كده، طقم بحري صبياني كده، الناس اللي هي مش بتحب تلبس شورت لوحده يعني، زي ما انت شايف كده، طقم كده على بعضه. طبعا برده موجود عندنا حاجات كده بقى، الحاجات اللي هي تبع الترندات كده، بالالوان بالاشكال بتاعتها البناتي، بتلبس من اول سنتين لغايه مقاس 10 سنين 11 سنه زي ما انت شايف كده. طبعا كل الكميات موجوده لكل التجار زي ما انت عاوز، موجوده عندنا. حاجه زي كده عليها اصدار خيالي برده، بص كده الكلام ده كله كده بالاشكال دي كلها كده، تمام كده الديزاين. طبعا كل الكميات. حاجه زي كده البيكني برده ده، طبعا كل ده بيلعب في المرحله اللي هي من اول سنه سنتين لغايه مقاس 6 سنين ولا حاجه زي ما انت شايف كده، تمام. حاجه ناعله شويه بقى بالميدل شويه بالستن، حاجه زي كده ميديوم لارج اكس لارج، اللي هو محير، اللي هو الاكس لارج اللي بتاع حضرتك دوت كده، اللي هو بيلبسه مثلا مقاس 15 سنه 16 سنه، مقاسه حلو يعني كده. الجيب بتاعه ده جاب سوت كده اهوت كامل، ده مقاس كبير اكس لارج، بيلبس مثلا 16 سنه 17 سنه زي ما انت عاوز ايه معاه. طبعا في منه كده ساده خالص جميل اهو، تلبس عليه الجيب بتاعته كده. طبعا الوان كلها ماشيه جميله ايه بالصيف وجماله. اشكال تاني زي الرسومات دي كده، كله مشجر وكده، حاجه زي الاسود برضه، الجيب بتاعته بالوان باشكال مختلفه خالص. طبعا بقى اللي بيحب حاجه بكم كده كامله، بدله غطس بالوان اخضر، الكحل بتاعه. طبعا كل الكميات موجوده زي ما قلت لحضرتك، الاسود بتاعه، تمام. واحنا عرضنا لكم طقم القطعتين، لا هعرض لك بقى لاولادي شورت لوحده مايو كده، وينفع شورت بحر مايو، وينفع شورت خروج زي ما انت عاوز شايف كده. ده من اول مقاس 2 لغايه مقاس 14، بيلبس من اول سنه ونص لغايه مقاس 10 سنين 11 سنه. شايف البنطلون جميل، حاجه هواي كده جميل. طبعا بكل المقاسات، ده ينفع سنه ونص، عليه سمايل بيضحك زي ما انت شايف كده حضرتك. حاجات كده كلها شورت كده من جوه كمان، في الشبيكه بتاعه مبطن جميل، وسعره رمزي خالص كده. استنيكم تنورونا شركه رافت صيانه منصوره، شارع بورسعيد.